بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. ما شاء الله. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ربك مقاما محمودا. ما شاء الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي. الله أكبر. ما شاء الله. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الله ما شاء الله. بارك الله. اللهم زد. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
سبحان الله. وننزل من القرآن وننزل من وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ما شاء الله، بارك الله، ما شاء الله، سبحان الله. الله سلامة رفيق زنداباد. ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ما شاء الله. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ما شاء الله. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. لا إله إلا الله. لا
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. أعطيناك الكوثر. ما شاء الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله